سوبرفيزيون. نخلي مورايا المركز الصناعي ونحكم الطريق الوطني رقم 3 لا RN 3. نتعمق في الصحراء أخرى في أراضي أمة أمازيغية معروفة في العالم، التوارق. ستوب الأول في إليزي فور بولينياك، منطقة عسكرية في وقت الاستعمار. اليوم عاصمة ولاية وخصوصا مدينة إدارية. نعمر لي باتخي من طريق تاع 1000 كيلومتر، لعب خفيف. مازال عندنا قريب 500 كيلومتر على الهدف ديالنا. من إليزي ندخلوا على الحد الشمالي تاع الحظيرة الثقافية الوطنية التاسيلي الناجر، أكبر حظيرة وطنية في الجزائر. إيمونسيتي إي فيرتيج، طريق خطيرة، ضخامة، مساحة كبرى، أشكال لا نظير لها. حتى إذا سافرت في 55 بلاد ما شفتش مناظر في العالم كما في التاسيلي. وكاين منطقة بالأخص اللي حبيت نعاود نجوز عليها، إهرير. الحمد لله درناها طريق طويله، رانا لحقنا لمنطقه جانيت، وبالاخص في البارك كولتوريل دو تاسيلي ولا لا ريزيرف دو بيوسفير دو تاسيلي اللي مسجله في اليونسكو من 1982. تقدروا تقولوا بلي لو بارك وحده قيس بلاد. التاسيلي هو جزء من بلادنا ونعرفوه تانيت كاكبر متحف في العالم. بصح بالنسبه ليا كتر من متحف. التاسيلي هو مخبر للجيولوجيا، مخبر للطبيعه، للثقافه، التاريخ تانيت والفن. هو ان لابوراتوار مولتي ديمونسيونيل، على خاطرش هنا نتعلموا كلش اي توت ان كونستانت ايفولوشن، كلش يتطور مع الوقت. تاسيلي الناجر على جال السكان الاصليين اللي يعيطوا لهم كال اجر، اللي هو جزء من القبيله الكبيره تاع التوارق. ونتمنى ان شاء الله نزيدوا نتعلموا في هذا الفصل الجديد تاع كابتي حكايتي. إهرير قرية تاريخية، واحة، كانيون في وسط منحدرة عليين، أكبر نقطة ماء في التاسيلي، منطقة رطبة عالمية ومحمية باتفاقيات رامسار وجزء من التراث العالمي اللي مسجل في اليونسكو. مور إهرير وبرج الحواس تستنانا الدخلة سحرية لجانيت، واللي غير العين تقدر تستمتع بها. جانيت هي عاصمة منطقة كالاجير، وجانيت هي واحة ومدينة. وحبيت نأكد على مدينة. واحد اللي ما يعرفش مجتمع الترقي لازم نعطي لكم يعني معلومات. جانيت تقدروا تقولوا بلي هي المدينة التاريخية تاع التوارق في الجزائر. عندكم تاني تامنراست، بصح تامنراست هي مدينة عصرية. وكاينة مدينة واحدة أخرى اللي متصلة بجانيت في التاريخ، اللي هي مدينة غات اللي جاية من الجهة الأخرى تاع الحدود في ليبيا. في هذه المرحله هذه ما راناش رايحين نقعدوا في المدينه، لحقنا حتى التاسيلي باش نكتشفوا بيان ايفيدامون المنطقه. واش نقول لكم، ام سو اكسايتد. جانيت مبنية في العلالي 1050 متر، يجوز عليها واد إيجريو اللي معناها البحار بالتركية، والدايرة عليها واحة كبيرة. التوارق أسوا المدينة منذ قرون. كاين 3 قصور اللي يكونوا المدينة: قصر زلواز في الشمال، قصر أجاهيل في الجنوب، وقصر المهان اللي جاي ما بيناتهم ويعيطوا الميزان. جانيت هي المدينة التاريخية تاع التوارق في الجزائر، سكان مستقرين رغم التنقل والبداوة اللي راسخين في الهوية التركية. الاستعمار بنى وسط المدينة بالشكل محلي.
وفي الطريق الكبيرة يقابلكم فندق الزريبة، راحة مر رحلة طويلة، ويفكرنا بلي جانيت قبل أي شيء واحة خصبة. جانيت مدينة تجارية، مفروض علينا نجوزو على سوق المدينة. يعني كانت متعوب بصناعات التقليدية التركية اللي عندها آلاف وآلاف السنين، واللي مشهورة بصناعة الجلد، الفضة، قماش كيما التيسغناست، ولا غير نشوفوا مئات المنتوجات والكوسميتيك اللي جايين من إفريقيا. الشاش راهو عندي معلومات في راسي، راني واجد باش نزيد نبعد اكتر وندخل الحاضرة الثقافية الطاسيلي.